Déplacement très riche. لونسينا هذيك، احنا السهرة هذاك الوقت international، نلعبوا زعما القلعة، ما كتبش الله يعني ولات هاد ما ردينا تاع tribune بالعقل. لا بانا ماشي مختص بها، كانوا مصاغر كيما groupe ميلان و les anciens هذا وحدهم. حنا كنا مسكين بعد déplacement، واش يخصهم واش كدا، كيما قال لك logistique كاش ما خصهم ولا كدا. وكاين واحد الثقافة واحد ما هضر عليها وما تصيبها في حتى club. انا نعطيها لك، je suis pas contre les clubs الاخرين، انا نجم نحلف لك من 48 ولاية ما كاش club نروح ليه وعندي مشكل. انا اللي نهضر لك على نفسي، والحمد لله je suis plusieurs fois intervenu على الناس، وكاين صغر ما ماشي نهضر على نفسي ولا كان الحمد لله كان صغر معانا. وشنو كان واحد الثقافة في واحد ما يعرف، والله واحد ما يعرف، بالك quelques احنا اللي نعرفوها اللي كنا في هذيك تاع واحد صغير هاك un jeune هاك، والله ما يبات برا en déplacement، والله ما يدعمش، والله ما يبات برا، والله ما يبات برا، والله غير ال ticket تاع السطاد تاعو يشري، وربي راه عالم وكاين ناس شهادة. مانيش نقول لك انا وحدي باش يعني باش بنادم يكون كاين بزاف يقول لك فلان فلان دارنا فلان بارك الله فيه، ماشي وحدي، ماشي وحدي، كان رجال معايا وكانوا رجال معايا والحمد لله ومازال دوك والحمد لله قعد le respect هذاك. On a repris le flambeau هذاك، ضربنا قد ما قدرنا دوك حتى كبرنا، الله غالب دوك les jeunes ils ont repris هذاك الشيء هذاك ومازال يتبعوا كيما نقولوا حنا بالتقاليد تاع الياسما. وشنو نزيد نعاودها، كاين ثقافة هذه والله ما كان club يدير، والله ما كان ولد صغير يبات برا في déplacement، والله ما كان ولد صغير يبات الحمد لله يبات بالشر، وما كاش ولد ما يدخلش للسطح. غير عينا نخرجوا على الوحدة تاع الليل، 1:30 نخرجوا في 6 في 7، غير نروحوا نجيبوا 12 14 20 واحد نطلعوهم les hôtels ونكريو لهم ويبات في l'hôtel وينوض يدوش، وحنا في اوتيل واحد اخر des fois نكونوا مع les joueurs بايتين مع les joueurs مع la délégation هذيك تاع l'USMA بايتين، ونروحوا نحوسوا على les joueurs en plein centre-ville ونجيبهم surtout يامات البرد هكذا ولا la mer. هذه انا ما شفتهاش في club واحد. نعطيك petite كيما نقول لك ماشي anecdote mais حصرات صح. واحد العام نهار جا bon il a repris حتى اسمه من بعد علق الله يذكر على خير وربي يهنيه ان شاء الله. ديالنا جابوا لنا quatre déplacement في المساج، جابوا لنا quatre cars وحكمنا les cars هذوك. حنا سيدنا on était كاع واحد 10 ولا responsables على les cars هذوك bénévoles باش يكون في علم الناس، ما نقولكش هادو كانوا تاع خدموا ولا bénévoles. لينا هذاك كيران هذوك الربعه، وجات معنا وحده car وحده كرينه les jeunes هكذا داروها، حقنا تما وشاهدت الناس دخلت بزاف. عندنا صحابنا عيطنا لهم، ils nous ont préparé des sandwichs كاع les supporters كاع اللي راحوا في الكيران. كاين ناس مخصصة في هذا الماتش، ما كان مشاكل ما كان سوالف. وزيد انصار اتحاد العاصمة يا خو معروفين بثقافتهم في المدرجات، كما نقولوا الدخلة كيكونوا داخلين les joueurs عندهم كما نقولوا ثقافتهم في التشجيع، كيخرجوا برا عندهم ثقافتهم في التشجيع. كي تكون اتحاد العاصمة خاسرة مش تحس بلي. حسب les groupes تاع اتحاد العاصمه ما يغنوش برك، ماشي كل وقت يهضروا، كيما نقولوا ماشي الاغنية اللي تجيهم في راسهم يغنوها. حنا لو كان كيما نقولوا كان اتحاد العاصمة يبدا يغني غنى 90 دقيقة ما تكفيناش نغنوا غنانا. des fois الدوله، المنظمين تاع الملعب يجوا يخرجونا وما يكفيناش الوقت، راك فاهمني؟ des fois الماتش يتلعب 120 دقيقة وما يكفيناش الوقت، 120 دقيقة يغنوا اتحاد العاصمة كاع غناها، فاهمني؟ شغل انت شغل تقول باللي الشغل شاغل تاع انصار اتحاد العاصمة شغل هو الابداع والتشجيع. خويا، حنايا خدمتنا المدرجات. حنا من هذه تاع كيما تقول تنتقد joueur، تنتقد président، هذه امور نهضروهم بيناتنا بعد اللقاء، فهمني اخي؟ شغل هذه تاع دير الهول وتحاول joueur، حنا ما عندنا حتى دخل. انا نحاسب ال joueur fin d'année كي يخلص العام، كاين هضره معاهم، كاين شغل الناس نهضروا معاهم، بصح شغل تاع باش تدخل ال terrain ولا تيري بالحجر ولا تسب joueur ولا نجيوهم في وقت l'entraînement نديروا لهم مشاكل. حنا فريق خويا خسرنا coupe d'Arabe ما درناش المشاكل، دخلوا موراها لقاو الصطاد معمر مع باراد. خسرنا coupe d'Afrique، دخلوا وين يلقاو انصار هكذا اخي؟ خسروا coupe d'Afrique لقاونا موراهم، خسروا coupe d'Arabe لقاونا موراهم، تيمينا coupe d'Algérie لقاونا موراهم، راك فاهمني؟ وبلا عنف، بلا دوكا حكايات اللي يقول لك les matchs à huis clos، هادو ما خاطينا. حنايا انصارنا جينا ماتش موراها ومور الماتش اللي تلاقينا فيه خرجنا على برا وجاو لقاو ال public حاضر وعمرنا لهم الصطاد والتشجيع والحمد لله. ونهضروا على ثقافة التشجيع، حنا الاولين اللي درنا virage، كانت الناس ما تعرفش كلمة virage. حنا الاولين اللي كنا نطلعوا بالكحل والاحمر، الناس كانوا يطلعوا بال capuchon واللي يهبط الصطاد، راك معايا خويا؟ حنا كنا نطلعوا، حنا الاولين اللي ديبلاسينا في البابور وديفيلينا، حنا الاولين اللي قتلونا ثلاثة من les supporters في بوزريعه. انصار اتحاد العاصمة في العشريه السوداء ما كانوش يعرفوا هاد les supporters، يا كانوا كيسمعوا الارهاب كدا، الناس كاع تخاف، الناس ما طلعش للسطاد، كان غير بولوغين يدوي في 48 ولايه. صح كانت الناس تطلع وتناصر الفريق تاعهم، بصح انصار اتحاد العاصمة ما نحاوش التقاليد تاعهم، وللان دخل عندها دخلتها والخرجه عندها خرجتها. وكي يكون ال public خاسر، انا واش حبيت نلحق لك message، شغل تحس بلي ولاد البهجة ماشي groupe فوضاوي، فاهمني؟ ولا groupe ميلانو. تحس بلي شغل في السطاد كي يكون ال public، كي يكون الفريق تاعنا خاسر عندها غنية spéciale، كي يكون ال public بارد عندها غنية spéciale. تحس بلي هذا امر متقون، امر مدروس، ماشي همجيه، فهمتني؟ الحاجة اللي تزيد تخليك تعجب. انا نعطيك نهضر على روحي، انا انصار، خلينا ما نمثل حتى مناصر، واحد يمثل نفسه. انا نهضر على روحي، بديت نحب لياسما في 93 كي كانت لياسما في ال deuxième division. انا كنت نسكن قدام السطاد، كنت نسمع اليوم ماناش قاعدين نشوفوا الماتش واقفين زين رايح. كانوا ولاد حومتي، نص كيما نقولوا الحومه اللي كنت ساكن فيها وراهم يعرفوها، النص الكبير المولوديه والنص الكبير JSK. بصح حنايا ما خيرناش الفريق كيما نقولوا لي عنده نجمه. شغل حب الفريق هذايا ماشي امر نجمه ولا بطوله، عشق من الطفولة خويا. ملي تنوض صغير تلقى روحك وحدك قلبك يجبد، وكي تدخل البولوغين اي انسان دركا كيما نقولوا او كان عندي صحيبي عندي وليدو صغير، هو chauvin تاع CRB، قال لي اني متمني وليدي يخرج من منصة اتحاد العاصمه. شغل كي يطلع معانا ويشوف الناس والقعده، الناس تجي مع ولادها، راك معايا؟ ça fait grand plaisir كي تشوف هكذايا ناس كبار يدخلوا مع ولادهم لل terrain، ما كان تطيح ما كان، فهمت؟ والناس اللي تحب تشوه لنا هذيك، هنا تحس باللي صح اتحاد العاصمة فريق كبير، فهمتني؟ كاين ناس تحب تشوه السمعة تاع. نعطيك exemple برك، ضربه تاع ال grillage تاع الجاية داروها في العنوان، هي زغد و grillage برك داروها في عنوان، ولاو يديروها في عناوين تاع العنف. كل ما يوروا العنف يوروا لياسما، وحنا واش يصرا فينا ما يوروش التلفازه ما تهضرش. انا حبيت نطرح سؤال برك، نقدر نطرح سؤال؟ وعلاش وسائل الاعلام جايبتها ضد اتحاد العاصمه؟ حبينا نعرفوا برك واش من ال but اللي عندهم، كيما نقول الهدف ديالهم اللي راهم يكسروا لنا في الفريق. وهذا واش نحبوا، هذا واش نقولوا لكم. بارك الله فيك، الله يحفظك. يا رب. في بلاد الناس كاين وكاين. كاين les déplacements، كاين بعض مناطق ولا ولايات ولا بعض بلديات ما نجيش روحنا في الامان، وكاين بعض ولايات كي نروحو هكذا الانسان يودع دارهم. كي نروح الجهاد. فهمتني؟ ولا وليت ولا كنت لكم، سمحوا لي. رحنا تلمسان، عمرنا ما صار لنا حاجة في تلمسان مثلا، دي عمرنا ما صار لنا حاجة في les années 80، في وقت كانت العشريه السوداء، عمرنا ما صار لنا والو معاه. وكاين بعض الفرق نروحوا لعندهم، اقسم بالله ما درنا لهم والو، لا في l'aller ولا في يلعبوا، حتى نلعبوا تما. لا اله الا الله محمد رسول الله، كاين غير ربي اللي يسلكنا. بصح المشكل وين راهو؟ احنا كنا محاميين من عند الان تاع تما انا ضياف من عند الشرطة ولا لا؟ الشرطة كلهم يضربونا، وانت كنت الحجرة باش تدافع على نفسك. حط الحجره، انا bouclier، انا bouclier تاعك، اضرب. كي يحبسوا ويخرجوا ونخرجوا حنا المهمات، يعطيكم الصحة انتم عاقلين. واحد السبيطار، واحد ماني عارف. اما l'USMA، les supporters تاع l'USMA هما الاولانيين اللي كانوا يخرجوا الغنى. هذه ما كانش اللي يقدر يكذب ولا يقدر يخبي التاريخ. ولا l'USMA هما الاولانيين اللي كانوا يخرجوا الغنى و Cangaceiro، Mexicanos، هتافات واهازيج وما يشبه. الغنى تاع l'USMA راني نحتاج en anglais هنايا في الستاد، كي كانوا بعض الاندية ما يلحقوش للنهائي تاع كاس الجزائر، ولا حنا كنا نخسروا les finales. وزيد نقول لكم، الحاكم يخسرنا ولا pas dire autre chose، الحاكم يخسرنا عيناني طيناني. عيناني طيناني خسرنا ونجيو خارجين وحافظين الحكام، نحاولنا des finales. كاين وين ماتش في طمار رانا match nul، ماركاو روحهم، l'arbitre قال لهم لا لا، refusé. ماركاو روحهم، بالون جاي من ال centre. ما درناش. قال لهم لا، وما درناش فوضى. كاينه بكينا، انا كنت صغير 13 14، بكينا ما عندنا، بكينا يتحافظ نربحهم في بليده يسكوندونا ديالنا 3 يربحني في 5 يقتلوهم ballon l'USMA. بكينا، ما درنا كذا الغنى هكذا، خسرنا الغنى deuxième finale، الغنى troisième finale، الغنى ما كانش يسبق l'USMA في الغنى ولا في الاهازيج ولا في الهتافات، في كل حاجه. حتى كنا نقاوموا الناس كيحبوا يضربونا، وكاع يعرفوا الحكايات تاع 71 كي رحنا finale ولعبناها في الباعود. وين لعبنا ال demi-finale تاعنا حنا؟ في خنشله، على بالهم. هذاك الوقت نقولوا ما نلوموش، نقولوا الجزائر كامل كانت مازال ما لحقتهمش الثقافة. Mais en 2019 مازال تروح للبلدان اللي تدعم الحضارة، المطرق ياخذ فيك، ولا ال président تاعهم يقول لهم لا استرحاب لهذا الفريق، ولا الشرطي يقول لك علاش تجيو، باش ما تخدمش انت ما نجيش، باش ما تخدمش انت ما نجيش. هكذا. كاينه، الله غير يعطيك الصحة. قال كرواح. واحد قال لي شو قال، شو قال كرواح؟ كنت تعرف روحك ما تجيش بالجمعة. هذا شو؟ نلعبوا Coupe d'Afrique، Coupe d'Afrique، ومثلوا علم جزائري باش هو يرقد 13، انا ما نجيش باش انت ما تجيش، باش ما تجيش ما يزكيولكش، خلاص la brigade وما يجيش. تما هذيك العصا ناكلوها حنايا من عندهم parce que خدمناهم بالجمعة. هذا واش عندي واش.